الشامي عامل حركة إنسانية للصراحة بتستحق تفوت ترند. رح أحكي لكم من طقطق للسلام عليكم. طفل سوري عمره 15 سنة عملوا معه مقابلة بالصدفة وهو عم يبيع بسكوت. ايه بتقولوا انه انت شحات، انا ما شو انا بقول لهم انا والله العظيم ما شحات، انا فوت بترزق الله، انه مشان ادفع ايجار بيتي وما ما ضل العيد. قال لهم انا عم بشتغل لحتى ادفع اجار البيت وعيل عيلتي، ما بسمح امي تشتغل لحتى ما تنهان وتسمع كلمات مثل يلي انا عم بسمعهم، مثل شحات وغيره من الكلمات المسيئة. صارت تعاطفوا مع هالطفل، خصوصا انه الفيديو تبعه فات ترند. لما شاف الشامي هذا الفيديو تعهد انه يشتري له بيت قبل عيد الاضحى، وكتب story انه انت بطل، مانك بياع بسكوت وذكرتني بحالي. انت بطل حبيبي، انا هلا تواصلت معك، حابب على تواصل انا وياك، رح نحل موضوع البيت، دير بالك على امك، دير بالك على اهلك، خليك هيك بطل وبنحكي. بعد محاولات كثيرة قدر الشامي يتواصل مع الطفل وقال له ما عاد في شيء اسمه تدفع اجار بيت، لانه رح يصير عندك بيت ملك.